تسيب له الباب مفتوح علشان يعرف يدخل لما يرجع. وفي جنب البيت بنشوف باكت وهو بيقع من السما، واللي بيبقى فرحان جدا لأنه أخد فرصة تانية وفعلا بيرجع للبيت وبيروح ينام جنب روز على السرير. وتاني يوم بتصحى روز على صوت لاري اللي بيعرفها إن في حد دمر خلية النحل بتاعتهم. وفي الوقت ده روز بتتصدم وبتصرخ لما بتلاقي حيوان غريب نايم على سريرها. وأول ما باكت بيبص في المراية بيكتشف إن هو حيوان غريب وبيجري بسرعة علشان يهرب من روز اللي بتبدأ تهاجمه. ووقت ما هو بيجري بيقابل لاري فبيتعصب جدا وبينقض عليه، لكن لاري بيقدر يتفاداه وبيخليه يصدم بأسلاك الكهرباء. وبعد شوية باكت بيرجع لجريس وبيبان إنه متكهرب وبيطلب من جريس تفسر له اللي حصل لأنه مش فاهم أي حاجة. ووقتها جريس بتقوله إنه أخد 9 محاولات جديدة وبتعرفه إن كل محاولة منهم هتبقى لحيوان مختلف عن اللي قبله. ووقتها بتقوله إن المهم هو جوهره مش شكل الحيوان اللي هو عليه، وبتديله المحاولة التانية وبتسيبه يقع مرة كمان. وبنروح بعدها لجريفن وبنلاحظ إنه متضايق جدا، وده لأن أتباع